بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعاء أما الدعوينك لا أخرنا أيو ورورك والبهارك ولاعة بباتذا انتبه دعوينك كأذك إبا سبحانه وتعالى إذن كي وإبا وحاصل لنا مكاتل القاضيين ويعني وحيالها عضوك النفساني جاء ورورك له والبهارك له الرباطة له همك له دعوين كاس إن شاء الله تعالى وحسوا أروري بنا آخرين دونا إن شاء الله تعالى وحب بلعب يسمك وجوه الرئيس. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم إني عبدك إلهي وأنا أضنك أجيبانهي ابن عبدك ويلكي أردلي أما روحي أردلي أضنك أجيبانهي وأبها ابن أمتك أضنتادك أيضا شيبانهي وها يدا ناصيتي بيدك إلهيو فوديدو يهجانكيو أديك عن هذا أي كجرتا ماض في حكمك وحا يقصعنا حكمك يعني وحي آد حكمتي أي يقصعنا عادل في قضاؤك قوانك ونوى عدالة يعني عادل أيوغيه لبتي هايسا تقضاءك هذا وحي قوامسي أو عادل ويا ربي. أسألك وحنكو قويدي سنية بكل اسم هو لك مقع كستوء أدلاده يا ربي وحنكو قويدي سنية سميت به نفسك وأتكون مقع عاوضي نفتاد أتكون مقع عاوضي أو أنزلته في كتابك أما كتابك هذا كسود جيس وكتابك قرآنك هاي أو علمته أحدا من خلقك أما مقعد برتي أحد كمد أما قف كمد روح كمد أنك أد أبورتي أوردن مخلوقاتك مقعد برتي وحاسو مقعد وحنكو قويدي سنية أما أو استأثرت به في علم الغيب أما أتكو قاريا شيء علم الغيب كاga وأديقو كليا أد أبتها يا ربي وعندك أكتاد مقعيدا صورتان وحنكو قويدي سنية أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي إناد كيشد قرآن كوين كريم هذا الإلهي ربيع قلبي وناجي قلبي ربيع كلمة ربيع وحوي جوجا أيلا هذا جوجا وحن أبنى هنا حل برواقة أي تهاي أو روب يمادو مركا حلها برواقة أو روب يماد وناجسن أو كلكي القلب ربيو ونور صدري وحد كيش كتابك قرآنك نورك صدري يحبت كيجا نور كيس كيل وجلاء حزني كنيل إلهي كتكسينية مروجديد وذهاب همي ورور كيجا يولول كيجنا كتكسينية إلهي يكي القرآن كي دعاء هدي أدخريديد إبا سبحانه وتعالى وروركي والبهاركي يعني بعتدي مركاكو هايستي أما عقدتي نفسك أهيدكو هايستي إبا سبحانه وتعالى وكاد القاضي. والصحابي كم من الصحابة رسولك صلى الله عليه وسلم أي النبي جيله ويمي يسووا همي هيا يورور مركز دعاء بري دبنا نكون دعاء أخري أي الصحابي كليه وروركي يهمكي يغمكي يوالبهاركي يولاعي يوحدي بهاي تبا وإجتك تمركي أن دعاء أخري هذه إن شاء الله تعالى هدي هذا أخري ويكاد تجيسن هن دعاء كلا دخل نسيو حوي. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إني أعوذ بك إلهي وحن كان من الهم والحزن ورورك أما همك أيا كان مغنقلي يمرو جدا والعجز يعاجسني مدى والكسل يوهسي والبخل يبخيل مدى والجبن يفلين مدى وطلع الدين يعليسك ديميد دينت يعليسين يسمى الروح قف دين لقول لي ودينتي مركا علايسي ور بدن أي كابورتي دعاءنا دخلنا إلهينا وكافرين وكافرين يا هدي دعاءنا آخر زتيد
وحلا وطلع الدين يعليس كديمات إيسارا وغلبة الرجال وحن كلو كان مجنجليا تكريس الرجل ماذا محاكري وحكري يعني مرنك يوحيالهان حق أهين روح مؤمن كاكو هبونين وحصل وان كان مجنجليا يا ربي سبحانه وتعالى واحد كله آخر سنة الدعاء لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم لا إله إلا الله العظيم الحليم إلى حق لغو عابدا مجر آن أهين الله عظيم كأهيوين الحليم أدلقات كبدا بحث ميدان هين مجر آيات قريسا لا إله إلا الله رب العرش العظيم إلى حق لغو عابدا مجر آن أهين بها أما ربك عرشك وين إسكاله لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم إلى حق لغو عابدا مجر آن أهين ربك سماواتك يا ربك عرشك كريمك أهئي وناكسن إسكاله موياني واحد كل آخر نسأل دعاء اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت اللهم رحمتك أرجو إلهي ونحريست هذا أيها رجيني فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين هايوسي دين النفط إذا هل البرغسي يعني هدو إلهي كوسي داي النفط هذا ميل درن آيات كلا دعايسا مركا إلهي بدو حد كبر يسا حفظي إنو إلهي كو حفظيو أو أنو نفط هذا كوسي دينين إلا إساقا كاقا أقوم بدن نفط هذا فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين هايوسي دين النفط إذا هل البرغسي وأصلح لي شأني كل إنها جاتي أرمها أو دن كل جود لا إله إلا أنت إله حق لغو عابدانا مجرو أديق مويانا دعاء كلاد أخرين يسيد وحوي دعاء آدي قالية والنبي إلهي كل دارتي مجرو الروح مؤمن أو إبقى كبر يد عادة إلا دعاء وحو إبقى كبر وكأقبلا سبحان الله صحابتي ويابن وحكود ذالين لما انتود إن أبقى دعاء آدك وعجيبك وقيمها بدن له الروح مؤمن كهتو إلهي كبر يبقى أجيبي مركز النبي وحكود وحوي دعاء لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت لا حق عبدا مجرى أديك يعني سبحانك أديك يا حمان يا النقصان يا وحكست أو حمان كنسهن أو كدير أو كهوفن إني كنت من الظالمين أنا وحن كمد ربي يو ظالمين تكون نفتو تكون قرط الراضي قرط هذا الظالمين تأهبان كمد دعاء وحكود دعاء النبي يونس عليه السلام مركي وكتشري حوتك أما كلونك مركي وكتشري وسدح مجدي كجري مجدي بدا مجدي هبينك يا مجدي كلونك إحديث علوشي سوء كجري أي دعاء كنت عايزتي تبدأنا بواكن له فنجيناه من الغم مركو الدعاء يري لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين مركو الدعاء كده يري علوشي كلونك أيو ألن اللي فنجيناه من الغم مركز أيان ككوريال وكبد بادين الغمجي يوروركي والبهاركي ولاعي لباتدي وحي أردن يمرجدي هاي ستردن بوان كوريالني ووان كبد باديني بيسوسي ودوح ليه وكذلك ننجي المؤمنين سلاسا مؤمنين تنقبد باديننا معناها قفك الدعاء كدعاء مؤمن sida uu nabigeenu ku dhaaranayo uu leeyahay ruux mu'min ah ma jiro haduu ducada wax ku bariyo eebo ka aqbala marka ducada hadaad akhridid warwarka uu ka tagayaa hadaad faqiir tahay waa ilaahay ku baridid ilaahay qalin buu ka dhigayaa hadaad xanuunsanaysid waa ilaahay ku baridid ilaahay caafimaad buu siinaya ducada ugu dambaysa waxa weeye wahla Allah rabbi la ushriku bihi shay'a الله إلهي بدل هالليسا ودل فقيسا سيقر سودي أحبط الله هالليسا واحد لدي الله ربي إبرباري أنيو لا أشرك به شيئا أديقا وحبك وقول ما الشريك يلي عبادة هذا إلهني مدى عدنبا وهل وقال ما ديقا
كلية أيوك عابد يا سلام دعاء محاك ونكس دعائك هذا خليل إن شاء الله تعالى ورور أما رباطه أما والبهار وحن أكل كل مال وحد رميس قلبك يلا بتاعتي حبتك وينادي ودتنا رباطه دي وحيردن أما كلية كبحضي إن شاء الله تعالى والله أعلم وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعاء أما دعوينك لا أخرنا أيو ورورك والبهارك ولاعة رباطة انتبه دعوينك كأذك إيه سبحانه وتعالى إذن كي وإيه وحاصل لنكات القاضيين ويعني وحيالها عضوك النفساني جاء ورورك له والبهارك له رباطة له همك له دعوينك إن شاء الله تعالى وحسوا أروري من آخرين دونا إن شاء الله تعالى وحد بلا بيسامك وجوه الرئيس اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم إني عبدك إلهي وأنا أضنك أجيبانهي ابن عبدك ويلكي أردلي أما روحي أردلي أضنك أجيبانهي وأبها ابن أمتك أضنتادكي أيضا شيبانهي وها هو يدا ناصيتي بيدك إلهيو فوديدو يهوغانكيغو أديك عنتاد أيكو جرتا ماض في حكمك وحا يقصعوني حكمك يعني وحي آد حكمتي أيكو سعوني عادل في قضاؤك قوانك ونوئيقو عدالة يعني عادل أيوغو لبتاي هايسا تقضاك هداد وحيقو قوامسي أو عادل ويا ربي أسألك وحنكو قويدي سنية بكل اسم هو لك مقع كستوء أدلاده يا ربي وحنكو قويدي سنية سميت به نفسك وأتكون مقع عوضي نفتاد أتكون مقع عوضي أو أنزلته في كتابك أما كتابك هذا كسود جسي وكتابك قرآنك هاي أو علمته أحدا من خلقك أما مقعد برتي أحد كمد أما قف كمد روح كمد أنك أد أبورتي أوردن مخلوقاتك مقعد برتي وحاسو مقعد وحنكو قويدي سنية أما أو استأثرت به في علم الغيب أما أتكو قاريا شيء علم الغيب كاga وأديقو كليا أدقبتها يا ربي وعندك أكتاد مقعيدا صورتان وحنكو قويدي سنية أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي إناد كيشد قرآن كوين كريم هذا الإلهي ربيع قلبي وناجي قلبك ربيع كلمة ربيع وحوي جوجا أيلا هذا جوجا وحن أبنى هنا حل برواقة أي تهاي أو روب يمادو مركا حلها برواقة أو روب يماد وناجسن أو كلكي القلبك ربيو ونور صدرين وحد كيش كتابك قرآنك نورك صدرك يحبت كيجا نور كيس كيل وجلاء حزني كنيل إلهي كتكسينية مروجديد وذهاب همي وركيجا يولكيجنا كتكسينية إلهي يكي القرآن كي دعاء هدي هذا خريدي إب سبحانه وتعالى وركي والبهاركي يعني بعتدي مكان كويستي أما عقدتي نفسك أهيد كويستي إب سبحانه وتعالى وكاد القاضي والصحابي كم من الصحابة رسولك صلى الله عليه وسلم أي النبي إله ويمي يسووا همي هيا يورور مركز دعاء بري تبادل مركز دعاء أخري أي الصحابي كلية وروركي يهمكي يغمكي يولبهاركي يولاعي يوحي بهاي تبا وإجتك تمركي أن دعاء أخري أدينا إن شاء الله تعالى هتي هذا أخري ويكاتجيس هن دعاء كلا داخل الناس يحوي اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال اللهم إني أعوذ بك إلهي وحن كان مجنجلي من الهم والحزن
warwarka ama hamiga ayaan kaa magan gelaya iyo murugada walcajzi iyo caajisnimada walkasli iyo wahsiga walbukhli iyo bakhaylnimada waljubni iyo fulaynimada wadalaci dayni iyo culayska daymeed deynta iyo culaysinaysa marka ruux qof deyn lagu leeyahay oo deyntii markay culaysisay warwar badan ay ku abuurtay ducadan aad akhrinaysaa ilaahayna uu ka fujinaya haddii aad ducadan akhrisatid waxa la wadalaci dayn iyo culayska daymeed ee isaaran wa ghalabati rijaali waxaan kaloo ka magan gelayaa takaraysa raganimada maxaa ka reeyay waxa ka reeya yani muranka iyo waxyaalahan xaq ahayn ee aan ruuxa mu'minka ku haboonayn waxa soo dhawaan ka magan gelaya rabbi subhanahu wa ta'ala waxaad kaloo akhrisanaysaa ducadan لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم لا إله إلا الله العظيم الحليم إلى حق لغو عابدا مجر آن أهين الله عظيم كأهيوين الحليم أدلقات كبدا بحث مدان أهين مجر آيات قريسا لا إله إلا الله رب العرش العظيم إلى حق لغو عابدا مجر آن أهين بها أما ربك عرشك وين إسكاله لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم إلى حق لغو عابدا مجر آن أهين ربك سماواتك يا ربك عرشك كريمك أهئي وناكسن إسكاله موياني واحد كل آخر نسأل دعاء اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت اللهم رحمتك أرجو إلهي ونحرست هذا أيها رجينيا فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين هايقسي دين النفطيدة هل البرغس يعني هدو إلهي كوسي داي النفط هذا ميل درن آيات كلا دعايسا مركا إلهي بد واحد كبر يسا حفظي إنو إلهي كو حفظيو أو أنو نفط هذا كوسي دينين إلا إساقا كاقا أقوم بدا النفط هذا فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين هايقسي دين النفط هذا هل البرغس وأصلح لي شأني كل إنها جاتي أرمها يقو أو دان كل جود لا إله إلا أنت إله حق لغو عابدانا مجرو أديق مويانا دعاء كلاد أخرين يسيد وحوي دعاء آدي قالية والنبي قيل له كل أرتي مجر الروح مؤمن أو كبر يد عادة إلا دعاء وحو كبر وكأقبله سبحان الله صحابتي ويابن وحكود ذلك لما انتود إن أوجادن دعاء آدك وعجيبك وقيمها بدن له الروح مؤمن كهتو إله كبر يبك أجيبي مركز النبي وحكول وحوي دعادس لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت لا حق عابدا مجرى أديك يعني سبحانك أديك يا حمان يا النقصان يا وحكستو حمان كنسهن أو كدير أو كهوفن إني كنت من الظالمين أنا وحن كمد ربي يو ظالمين تكون نفتو تكو قرط الراضي قرط هذا الظالمين تأهبان كمد دعاء وحكو دعاء النبي يونس عليه السلام مركي وكجري حوتك أما كلونك مركو كجري وسدح مجدي كجري مجدي بدا مجدي هبينك يا مجدي كلونك إحدي سعلوشي سؤال كجري أي دعاء كدو عايستي تبدأنا بواكن له فنجيناه من الغم مركو الدعاء يري لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين مركو الدعاء كده يري علاشي كلونك أيو الله نلقى فنجيناه من الغم مركز أيان ككوريال وكبد بادين الغمجي يوروركي والبهاركي ولاعي لباتدي وحي أردن يمرقدي هاي ستردن بوان كوريالني ووان كبد باديني بيسوغسي ودوحليه وكذلك ننجي المؤمنين سيداسا مؤمنين تنقبد باديننا معناها قفك الدعاء كدعايست مؤمنك sida uu nabigeenuba ku dhaaranaya uu leeyahay ruux mu'min ahi ma jiro hadduu ducada wax ku baryo eeba uu ka aqbalaa marka ducada haddaad akhridid warwarka uu ka tagayaa haddaad faqiir tahay waad ilaahay ku baridid ilaahay qani buu ka dhigayaa haddaad xanuunsanaysid waad ilaahay ku baridid ilaahay caafimaad bogsanaya ducada ugu dambaysa waxa weeye الله الله ربي لا أشرك به شيئا
الله الله إلهي بدل هذا ودل فقيسا سيقر سودي أحبط الله هذا واحد لدي الله ربي إبرباري أنيو لا أشرك به شيئا أديك وحبك وقول ما الشريك يلي عبادة هذا يو إلهني ماذا عدنبا وهل وقال مرة كلية أيوك عبدي يا سلام دعاء محاك ونكس فدعائك هذا داخلين إن شاء الله تعالى ورور أما رباطه أما والبهار وحون أكل كل مال وحد رميس قلبك يلا بتادي حبتك وينادي ودتنا رباطه دي وحي يردن أما كلية كبحضي إن شاء الله تعالى والله أعلم وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعاء أما الدعوينك لا آخرنا أيو ورورك والبهارك ولاعة إباتة انتبه دعوينك كأذك إبا سبحانه وتعالى إذنك وإبا وحاصل مكات القاضيين ويعني وحيالها عضوك النفساني جاء ورورك له والبهارك له إباتة له همك له دعوينكاس إن شاء الله تعالى وحسوا أروري من آخرين دونا إن شاء الله تعالى وحب بلعب يسمك وجوه الرئيس اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم إني عبدك إلهي وأنا أضونك أجيبانه ابن عبدك ويلكي أردلي أما روحي أردلي أضونك أجيبانه وأبها ابن أمتك أضون تادوكي أيضا شيبانه وها هو يدا ناصيتي بيدك إلهيو فوديدو يهجانكيو أديك عن هذا أي كجرتا ماض في حكمك وحيقو سعوني حكمك يعني وحي آد حكمتي أي سعوني عادل في قضاؤك قوانك ونوئيقو عدالة يعني عادل أيوغيه لبتي هايسا تقضاك هذا وحيقو قوامسي وعادل ويا ربي أسألك وحنكو قويدي سنية بكل اسم هو لك مقع كستوء أدلاد هاي ربي وحنكو قويدي سنية سميت به نفسك وأتكون مقع عاوضي نفتاد أتكون مقع عاوضي أو أنزلته في كتابك أما كتابك هذا كسود جيسي وكتابك قرآنك هاي أو علمته أحدا من خلقك أما مقعد برتي أحد كمد أما قف كمد روح كمد أنك أد أبورتي أوردن مخلوقاتك مقعد برتي وحاسو مقعد وحن كوي دي سنية أما أو استأثرت به في علم الغيب أما أتكو قار يا شيء علم الغيب كاغ وأديقو كلية أد أبتها يا ربي يو وعندك أكثر مقعيدا صورتان وحن كوي دي سنية أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي إنك كيشد قرآن كوين كريم هذا الإلهي ربيع قلبي وناجي قلبك ربيع كلمة ربيع وحوي جوجا يلا هذا جوجنا وحن أبنه هنا حل برواقة أي تهاي أو روب يمادو مركا حلها برواقة ده أو روب يماد وناجسن أو كلك هي قلبك ربيو ونور صدري وحد كيش كتاب في قرآنك نورك صدرك يحبت كيجا نور كيس كيل وجلاء حزني كنيل إلهي كتكسينية مروجديد وذهاب همي ورور كيجا يولول كيجنا كتكسينية إلهي كي القرآن كي دعاء هدي هذا خريديد إبا سبحانه وتعالى ورور كي والبهار كي يلي بعتدي مركا كوهيستي أما عقدتي نفسك أهيد كوهيستي إبا سبحانه وتعالى وقاد القاضي والصحابي كم من الصحابة رسولك صلى الله عليه وسلم أي النبي إله ويمي يسووا همي هاي يورور مركز دعاء بري تبادل مركز دعاء أخري أي الصحابي كلية وروركي يهمكي يغمكي يوالبهاركي يولاعي يوحي بهاي زتبا وإجتك تمركي أن دعاء أخري أدينا إن شاء الله تعالى هتي هذا أخري ويك هتجيسه
دعاء كلا داخل نسيت حوي اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال اللهم إني أعوذ بك إلهي وحن كان مجنجلي من الهم والحزن ورورك أما همك أيا كان مجنجلي يمرو جدا والعجز يعاجزني مدى والكسل يوهسي والبخل يبخيل مدى والجبن يفليني مدى وطلع الدين يعليس كديمات دينت يعليسين يسمرك الروح قف دين يقول لي ودينتي ما كعليس يسي ور بدن أكوا بورتي دعاءنا دخلنا نساء إلهينا وكافرشنا يا هدي دعاءنا آخر زتيد وهلا وطلع الدين يعليس كديمات يسارا وغلبة الرجال وحن كانوا كمان جليا تكرر الرجل ماذا رجل ماذا محاكري وحكري يعني مرنك يوحيالهان حق أهين إيه روح مؤمن كاكو هبونين وحصل وان كان بجنجل يا ربي سبحانه وتعالى واحد كله آخر سنة الدعاء لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم لا إله إلا الله العظيم الحليم إلى حقلق عبدا مجر أن أهين الله عظيم كأهوين الحليم أدلقات كبدا بحث مدان هين مجر آيات قريسا لا إله إلا الله رب العرش العظيم إلى حقلق عبدا مجر أن أهين بها أما ربك عرش وين إسكاله لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم إلى حقلق عبدا مجر أن أهين ربك السماواتك يا ربك عرشك كريمك أهئي وناكسن إسكاله موياني واحد كل آخر نسأل دعاء اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت اللهم رحمتك أرجو إلهي ونحريست هذا أيها رجيني فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين هايقوسي دين النفط إذا هل البرغسي يعني هدو إلهي كوسي داي النفط هذا ميل درن آيات كلا دعايسا مركا إلهي بدو حد كبر يسا حفظي إنو إلهي كو حفظيو أو أنو نفط هذا كوسي دينين إلا إساقا كاقا أقوم بدن نفط هذا فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين هايقوسي دين النفط إذا هل البرغسي وأصلح لي شأني كل إنها جاتي أرمهايقو أو دن كل جود لا إله إلا أنت إله حق لغو عابدانا مجرو أديق مويانا دعاء كلا أخرين يسيد وحوي دعاء آدي قالية والنبي إلهي كل أرتي مجرو الروح مؤمن أو إبقى كبر يد عادة إلا دعاء وحو إبقى كبر وكأقبل سبحان الله صحابتي ويابن وحكو دالين لما انتود إن أبقى دعاء آدك وعجيبك وقيمها بدن له الروح مؤمن كهتو إلهي كبر يبقى أجيبي مركز النبي وحكول وحوي دعادس لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت لا حق عبدا مجرى أديك يعني سبحانك أديك يا حمان يا النقصان يا وحكست أو حمان كنسهن أو كدير أو كهوفن إني كنت من الظالمين أنا وحن كمد ربي يو ظالمين تكون نفتو تكون قرط الراضي قرط هذا الظالمين تأهبان كمد دعاء وحكو دعايستي النبي يونس عليه السلام مركي وكتشري حوتك أما كلونك مركو كتشري وسدح مجدي كتشري مجدي بدا مجدي هبينك يا مجدي كلونك إحديث علوشي سؤال كتشري أي دعاء كنت عايستي تبدأ بواكن له فنجيناه من الغم مركو الدعاء يري لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين مركو الدعاء كده يري علوشي كلونك أيو ألا نلقى فنجيناه من الغم مركز أيان ككوريال وكبد بادن الغمجي يوروركي والبهاركي ولاعي لباتدي وحي أردن يمرقدي هاي ستردن بوان كوريالني ووان كبد بادني بيسوغسي ودوحو ليه وكذلك ننجي المؤمنين سيداسان مؤمنين تنقبد بادننا معناها قفك الدعاء كدعاء مؤمن كأه سيدا النبي جنو بكر دارنا يقوليه روح مؤمن أهي مجرو هدو دعاء وحكبر يأبو كأقبلا مركز دعاء هذا خريجي ورك وكاتجي يا هذا فقير تهاي وإلهي كبريد إلهي قني بكارلي يا هذا حنوسين يسي وإلهي كبريد إلهي عافية ما تبكسينين دعاء قدام بيسوا حويه
وهذا الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله إلهيو إلهيو إلهي بدل هذا ليس ودل فقيسا سيقر سودي أحبط الله هذا ليس واحد لذي الله الله ربيو ربيو ربي ربي إبرباري أنيو لا أشرك به شيئا أديقا وحبك وقول ما الشريك يلي عبادة هذا يو إلهني ماذا عدنبا وهل وقال مرة كلية أيوك عبد يا سلام دعاء محاك ونكس فدعائين هذا أخذين إن شاء الله تعالى ورور أما دباتو أما والبهار وحن أكل كل مال وحدري مس قلبك يلا بتادي حبتك وينادي ودتنا دبات دي وحي يردن أمر كلية كبحضي إن شاء الله تعالى والله أعلم وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعاء أما الدعوينك لا أخرنا أيو ورورك والبهارك ولاعة إباتة انتبه دعوينك كأذك إبا سبحانه وتعالى إذن كي وإبا وحاصل لنا مكاتل القاضيين يعني وحيالها عضوك النفساني جاء ورورك له والبهارك له إباتة له همك له دعوين كاس إن شاء الله تعالى وحسوا أروري بناخرين دونا إن شاء الله تعالى وحد بلا بيسامرك وجوه الرئيس اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم إني عبدك إلهي وأنا أضنك عجبانهي ابن عبدك ويلكي أردلي أما روحي أردلي أضنك عجبانهي وأبها ابن أمتك أضنتادك أيضا شيبانهي وها يدا ناصيتي بيدك إلهيو فوديدو يهجانكيو أديك عن هذا أي كجرتا ماض في حكمك وحا يقصعنا حكمك يعني وحي آد حكمتي أي يقصعنا عادل في قضاؤك قوانك ونوى عدالة يعني عادل أيوغيه لبتي هايسا تقضاك هدد وحي قوامسي أو عادل ويا ربي أسألك وحنكو قويدي سنية بكل اسم هو لك مقع كستوء أدلاد هاي ربي وحنكو قويدي سنية سميت به نفسك وأتكون مقع عوضي نفتاد أتكون مقع عوضي أو أنزلته في كتابك أما كتابك هذا كسود جسي وكتابك قرآنك هاي أو علمته أحدا من خلقك أما مقعد برتي أحد كمد أما قف كمد روح كمد أنك أد أبورتي أوردن مخلوقات كاغا مقعد برتي وحاسو مقعد وحن كوي دي سنية أما أو استأثرت به في علم الغيب أما أتكو قاريا شيء علم الغيب كاغا وأديقو أنكليا أد أكتها يا ربيو وعندك أكتاد مقعيدا صورتان وحن كوي دي سنية أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي إنك كيشد قرآن كوين كريم هذا الإلهي ربيع قلبي وناتي قلبك ربيع كلمة ربيع وحوي جوجا أيلا هذا جوجا وحن أجنا هنا حل برواقة أي تهاي أو روب يمادو مركا حلها برواقة أو روب يماد وناتسن أو كلكي القلبك ربيو ونور صدري وحد كيش كتابك قرآنك نورك صدرك يحبت كيجا نور كيس كيل وجلاء حزني كنيل إلهي كتكسينية مروجديد وذهاب همي وركيجا يولول كيجنا كتكسينية إلهي كي القرآن كي دعاء هدي هذا خريدي إب سبحانه وتعالى وركي والبهاركي يعني بعتدي مركب كويستي أما عقدة نفسك أهيد كويستي إب سبحانه وتعالى وكاد القاضي والصحابي كم من الصحابة رسولك
صلى الله عليه وسلم أي النبي جيله ويمي يسوق همي هيا يورور مركز دعاء بري تبدأ مركز دعاء أخري أي الصحابي كلية يورورك يهمك يغمك يولبهارك يولاعي يوحدي بهاي تبا وإجتك تمركي أن دعاء أخري هذه إن شاء الله تعالى هتي هذا أخري ويكاتجيس هن دعاء كلا داخل نسيب حوي اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال اللهم إني أعوذ بك إلهي وحن كان مغنقلي من الهم والحزن ورورك أما همك أيا كان مغنقلي يمرو قدا والعجز يعاجسني مدى والكسل يوهسي والبخل يبخيل مدى والجبن يفلين مدى وطلع الدين يعليس كديمات دينت يعليسين يسمى الروح قف دين لقول لي ودينتي مركي عليسي ور بدن أي قابورتي دعاءنا دخلنا نساء إلهين وكافر شنيا هديئات دعاءنا آخرتي وهلا وطلع الدين يعليس كديمات يسارا وغلبة الرجال وعن كلو كان مغنقليا تكريس الرجل ماذا محاكري وحكري يعني مرنك يوحيالهان حق أهين أن روح مؤمن كاكو هبونين وحصل وان كان مغنقل يا ربي سبحانه وتعالى إن واحد كله آخر سنة الدعاء لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم لا إله إلا الله العظيم الحليم إلى حق لغو عابدا مجر آن أهين الله عظيم كأهيوين الحليم أدلقات كبدا بحث مدان أهين مجر آيات قريسا لا إله إلا الله رب العرش العظيم إلى حق لغو عابدا مجر آن أهين بها أمر ربك عرش وين إسكاله لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم إلى حق لغو عابدا مجر آن أهين ربك سماواتك يا ربك عرشك كريمك أهئي وناكسن إسكاله موياني واحد كل آخر نسأل دعاء اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت اللهم رحمتك أرجو إلهي ونحرست هذا أيها رجيني فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين هايوسي دين النفط إذا هل البرغسي يعني هدو إلهي كوسي داي النفط هذا ميل درن آيات كلا دعايسا مركا إلهي بد واحد كبر يسا حفظي إنو إلهي كو حفظيو أو أنو نفط هذا كوسي دينين إلا إساقا كاقا أقوم بدا النفط هذا فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين هايوسي دين النفط إذا هل البرغسي وأصلح لي شأني كل إنها جاتي أرمها يقو أو دان كل جود لا إله إلا أنت إله حق له عابدانا مجرو أديق مويانا أن دعاء كلاد أخرين يسيد وحوي دعاء آدي قالية والنبي إلهي كل دارتي مجرو الروح مؤمن أو إبقى كبر يد عادة إلا دعاء وحو إبقى كبر وكأقبل سبحان الله صحابتي ويابن وحكو دذالين لما انتود إن أبقى دعاء آدك وعجيبك وقيمها بدن له الروح مؤمن كهتو إلهي كبر يبقى أجيبي مركز النبي وحكول وحوي دعاء لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت لا حق عبدا مجرى أديق موياني سبحانك أديق يا حمان يا النقصان يا وحكستو أو حمان كنسهن أو كدير أو كهوفن إني كنت من الظالمين أنا وحن كمد ربي يو ظالمين تكون نفتو تكون قرط الراضي قرط هذا الظالمين تأهبان كمد دعاء وحكو دعاء النبي يونس عليه السلام مركي وكجري حوتك أما كلونك مركي وكجري وسدح مجدي جري مجدي بدا مجدي هبينك يا مجدي كلونك إحدى علوشي سوق جري أي دعاء كنت عايزتي تبدأ بواكن له فنجيناه من الغم مركي الدعاء يري لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين مركي الدعاء كده يري علوشي كلونك أيو ألن اللي فنجيناه من الغم مركز أيان ككوريال
وكبد بادين غمجي يوروركي والبهاركي ولاعي لباتدي وحي أردني مرجدي هاي ستردن بوان كوريالني ووان كبد باديني بيسوق سي ودوح ليه وكذلك ننجي المؤمنين سيداسا مؤمنين تنقبد باديننا معناها قفك الدعاء كد عايستا مؤمن sida uu nabigeenu ku dhaaranayo uu leeyahay ruux mu'min ah ma jiro haduu ducada wax ku bariyo eebo ka aqbalaa marka ducada hadaad akhridid warwarka uu ka tagayaa hadaad faqiir tahay waad ilaahay ku baridid ilaahay qalin buu ka dhigayaa hadaad xanuunsanaysid waad ilaahay ku baridid ilaahay caafimaad buu siinaya ducada ugu dambaysa waxa weeye wahada Allah rabbi la ushriku bihi shay'a الله إلهي بدل هذا وضل فقيسا سيقر سودي أحبط الله ليس واحد لين الله ربي إبرباري أنيجو لا أشرك به شيئا أديجا وحبك وقول ما الشريك يلي عبادة هذا إلهني ماذا عدنبا وهل وقال مرة كلية أيوك عبد يا سلام دعاء محاك ونكس فدعائك هذا داخلين إن شاء الله تعالى ورور أما رباطه أما والبهار وحن أكل كل مال وحدري مس قلبك يلا بتاعتي حبتك وينادي ودتنا رباطه دي وحيردن أما كلية كبحضي إن شاء الله تعالى والله أعلم وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعاء أما الدعوينك لا أخرنا أيو ورورك والبهارك ولاعة رباطة انتبه دعوينك كأذك إيه سبحانه وتعالى إذن كي وإيه وحاصل لنمكات القاضيين ويعني وحيالها عضوك النفساني جاء ورورك له والبهارك له رباطة له همك له دعوينك إن شاء الله تعالى وحسوا أروري بناخرين دونا إن شاء الله تعالى وحد بلا بيسامرك وجوه الرئيس اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي اللهم إني عبدك إلهي وأنا وأضونك عجبانهي ابن عبدك ويلكي أردلي أما روحي أردلي أضونك عجبانهي وأبها ابن أمتك أضون تادوكي أيضا شيبانهي وها هو يدا ناصيتي بيدك إلهيو فوديدو يهوغانكيو أديك عن تاد أيكو جرتا ماض في حكمك وحا يقصعوني حكمك يعني وحي آد حكمتي أيكو سعوني عادل في قضاؤك قوانك ونوئيو عدالة يعني عادل أيوغو لبتاي هايسا تقضاءك هداد وحيكو قوامسيد أو عادل ويا ربي أسألك وحنكو قويدي سنية بكل اسم هو لك مقع كستوء أدلاده يا ربي وحنكو قويدي سنية سميت به نفسك وأتكون مقع عوضي نفتاد أتكون مقع عوضي أو أنزلته في كتابك أما كتابك هذا كسود جيسي وكتابك قرآنك هاي أو علمته أحدا من خلقك أما مقعد برتي أحد كمد أما قف كمد روح كمد أنك أد أبورتي أوردن مخلوقاتك مقعد برتي وحاسو مقعد وحنكو قويدي سنية أما أو استأثرت به في علم الغيب أما أتكو قاريا شيء علم الغيب كاga وأديقو كليا أد أبتها يا ربي وعندك أكتاد مقعيدا صورتان وحنكو قويدي سنية أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي إناد كيشد قرآن كوين كريم هذا الكي إلهي ربيع قلبي
wanaajiya qalbigayga. rabiic kelmadda rabiic waxa weeye guga ayaa la dhahdaa. gugana waxaan ognahay inuu xilli barwaaqo ay tahay oo uu roobku yimaado. marka xilliga barwaaqada ah ee uu roobku yimaado ee wanaagsan oo kale ka yeel qalbigayga rabbiyow. wa nuura sadri waxaad ka yeeshaa kitaabkii qur'aanka nuurka sadrigayga iyo xabadkayga nuurkiisa ka yeel. wajalaa'a xuzni kana yeel ilaahayo ka tagsiinaya murugadayda. wadihaaba hammi warwarkayga iyo walwalkaygana ka tagsiinaya ilaahayo ka yeel qur'aankayga. ducadan haddii aad akhridid eebba subxaanahu watacaala warwarkii walbahaarkii iyo dhibaatadii markaa ku haysatay ama cuqdadii nafsiga ahayda ku haysatay eebba subxaanahu watacaala uu ka dulqaadayo. oo saxaabi ka mid a saxaabada rasuulka صلى الله عليه وسلم أي النبي إله أيمي يسوع همي هيا يورور مركز دعاء بري دبنا مركز دعاء أخري أي الصحابي كلية وروركي يهمكي يغمكي يولبهاركي يولاعي يوحدي بهايزتبا وإجتك تمركي أن دعاء أخري أدينا إن شاء الله تعالى هتي هذا أخري ويكاتجيسا هن دعاء كلا داخل نسيب حوي. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إني أعوذ بك إلهي وحن كان مجنجلي من الهم والحزن ورورك أما همك أيا كان مجنجلي يمر جدا والعجز يعاجسني مدى والكسل يوهسي والبخل يبخل مدى والجبن يفلين مدى وطلع الدين يعليس كديمات دينت يعليسين يسمى الروح قف دين يقول لي ودينتي مركا علايسي ور بدن أي كابورتي دعاءنا دخلنا إلهينا وكافرشنا يا دي دعاءنا آخرتي وحلا وطلع الدين يعليس كديمات يسارا وغلبة الرجال وحن كانوا كان منجليا تكرر رجني ماذا محاكري وحكري يعني مرنك يوحيالهان حق أهين إيه روح مؤمن كاكو هبونين وحصل وان كان مجنجلي يا ربي سبحانه وتعالى. واحد كله آخر سنة الدعاء لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. إلى حق لغو عابدا مجر آن أهين الله عظيم كأهيوين الحليم أدلقات كبدا بحث مدان أهين مجر آيات قريسا. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. إلى حق لغو عابدا مجر آن أهين بها أما ربك عرشك وين إسكاله. لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم. إلى حق لغو عابدا مجر آن أهين ربك سماواتك يا ربك عرشك كريمك أهئي وناكسن إسكاله موياني. واحد كل آخر نسأل دعاء اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله. لا إله إلا أنت. اللهم رحمتك أرجو إلهي ونحرست هذا أيها رجيني فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين. هايقوسي دين النفط إذا هل البرغس يعني هدو إلهي كوسي داي النفط هذا ميل درن آيات كلا دعيسا مرك إلهي بد واحد كبر يسا حفظي إنه إلهي كحفظيه أو أنو نفط هذا كوسي دين إلا إساقا كاقا أقوم بدن النفط هذا. فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين. هايقوسي دين النفط إذا هل البرغس وأصلح لي شأني كل إنها جاتي أرمها يقو أو دن كل جود. لا إله إلا أنت إله حق وعابدانا مجرو أديق مويانا. دعاء كلا أخرين يسيد وحوي دعاء آدي قالية والنبي إله كل أرتي مجرو الروح مؤمن أو بابا كبر يد عادة إلا دعاء وحو كبر وكأقبل سبحان الله. صحابتي ويابن وحكود ذلك لما انتود إن أوجادن دعاء آدك وعجيب كه وقيمها بدن له الروح مؤمن كهتو إله كبر يبك أجيبي مركز النبي وحكود وحوي دعاء لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت لا حق عبدا مجرى أديك يعني سبحانك هذيك يا حمان يا النقصان
iyo wax kasta oo xumaan ah ka nasahan oo ka dheer oo ka hufan إني كنت من الظالمين أنا وحن كمد أها ربي يو ظالمين تكون نفتو تكون قرط الراضي قرط هذا الظالمين تأهبان كمد دعاء وحا كدو عايستي النبي يونس عليه السلام مركي وكتشري حوتك أما كاللون كمركي وكتشري وسدح مجدي كجري مجدي بدأ مجدي هبينك يا مجدي كلونك إحدى علوشي سؤال كجري أي دعاء كنت عايزتي تبدأ أبوا كان له فنجيناه من الغم مرك الدعاء يري لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين مرك الدعاء كده يري علوشي كلونك أيو ألان اللي فنجيناه من الغم مركز أيان ككوريال وكبد بادين الغمجي يوروركي والبهاركي ولاعي لباتدي وحي أردن يمرقدي هاي ستردن بوان كوريالني ووان كبد باديني بيسوغسي ودوحو ليه وكذلك ننجي المؤمنين سيداسا مؤمنين تنقبد باديننا معناها قفك الدعاء كدعاء مؤمنك sida uu nabigeenu ku dhaaranayo uu leeyahay ruux mu'min ah ma jiro haduu ducada wax ku bariyo eeba uu ka aqbalaa marka ducada hadaad akhridid warwarka uu ka tagayaa hadaad faqiir tahay waad ilaahay ku baridid ilaahay qalin buu ka dhigayaa hadaad xanuunsanaysid waad ilaahay ku baridid ilaahay caafimaad buu siinaya ducada ugu dambaysa waxa weeye wahada Allah rabbi la ushriku bihi shay'a الله إلهي بدل هذا وضل فقيسا سيقر سودي أحبط الله هذا واحد لذي الله ربي إبرباري أنيو لا أشرك به شيئا أديك وحبك وقول ما الشريك يلي عبادة هذا يو إلهني مدى عدنبا وهل وقال مرد كلية أيوك عابد يا سلام دعاء محاك ونكس فدعائك هذا أخذيه إن شاء الله تعالى ورور أما دباتو أما والبهار وحون أكل كل مان وحدري مس قلبك يلا بتاتي حبتك وينادي ودتنا دبات دي وحي يردن أما كلية كبحضي إن شاء الله تعالى والله أعلم وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعاء أما دعوينك لا آخرنا أيو ورورك والبهارك ولاعة إباتة انتبه دعوينك كأذك إبا سبحانه وتعالى إذنك وإبا وحاصل لنكات القاضيين ويعني وحيالها عضوك النفساني جاء ورورك له والبهارك له إباتة له همك له دعوين كاس إن شاء الله تعالى وحسوا أروري بن آخرين دونا إن شاء الله تعالى وحد بلعب يسمرك وجوه الرئيس اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي اللهم إني عبدك إلهي وأنا أضنك أجيبانه ابن عبدك ويلكي أردلي أما روحي أردلي أضنك أجيبانه وأبها ابن أمتك أضنتادك أيضا شيبانهي وها يدا ناصيتي بيدك إلهيو فوديدو يهجانكيو أديك عن هذا أي كجرتا ماض في حكمك وحي يسعوني حكمك يعني وحي آد حكمتي أي يسعوني عادل في قضاؤك قوانك ونوئي عدالة يعني عادل أيوغيه لبتي هايسة قضاءك هذا وحي قوامسي أو عادل ويا ربي أسألك وحكو قويتي سنية بكل اسم هو لك مقع كستوء أدلاد هاي ربي وحكو قويتي سنية سميت به نفسك وأتكون مقع عوضي نفتاد أتكون مقع عوضي أو أنزلته في كتابك أما كتابك هذا كسود جسي وكتابك قرآنك هاي أو علمته أحدا من خلقك أما مقعد برتي أحد كمد أما قف كمد روح كمد أنك أد أبورتي أوردن مخلوقات كاغا مقعد برتي وحاسو مقع
waxaan kugu weydiisanayaa ama aw ista'tharta bihi fi cilmi alghayb ama aad ku gaar yeeshay cilmi alghaybkaaga oo adigu keliga aad og tahay rabbiyow oo cindaka agtaada ah magacyadaas oo dhan waxaan kugu weydiisanayaa an tajcala alqur'aana alcaziima rabiica qalbi inaad ka yeeshid qur'aanka weyn ee kariimka ah hadalkii ilaahay rabiica qalbi ka wanaajiya qalbigayga rabiic kelmadda rabiic waxa weeye guga ayaa la dhahdaa gugana waxaan ognahay inuu xilli barwaaqo ay tahay oo uu roobku yimaado marka xilliga barwaaqada ah ee uu roobku yimaado ee wanaagsan oo kala ka yeel qalbigayga rabbiyow wa nuura sadri waxaad ka yeeshaa kitaabkii qur'aanka nuurka sadrigayga iyo xabadkayga nuurkiisa ka yeel wajalaa'a xuzni kana yeel ilaahayo ka tagsiinaya murugadayda wadihaaba hammi warwarkayga iyo walwalkaygana ka tagsiinaya ilaahayo ka yeel qur'aankayga ducadan haddii aad akhridid eebba subxaanahu watacaala warwarkii walbahaarkii iyo dhibaatadii markaa ku haysatay ama cuqdadii nafsiga ahayda ku haysatay eebba subxaanahu watacaala uu ka dulqaadaya oo saxaabi ka mid a saxaabada rasuulka صلى الله عليه وسلم أي النبي إله أيمي يسووا همي هيا يورور مركز دعاء بري تبادل مركز دعاء أخري أي الصحابي كليه وروركي يهمكي يغمكي يوالبهاركي يولاعي يوحي بهاي زيتبا وإجتك تمركي أن دعاء أخري هذه إن شاء الله تعالى هتي هذا أخري ويكاد تجيسن هن دعاء ذكر آخر نسيب حوي اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال اللهم إني أعوذ بك إلهي وحن كان مغنقلي من الهم والحزن ورورك أما همك أيا كان مغنقلي يمرو كذا والعجز يعاجسني مدى والكسل يوهسي والبخل يبخيل مدى والجبن يفلين مدى وطلع الدين يعليسك ديميد دينت يعليسين يسمرك الروح قف دين لقول لي ودينتي مركا علايسي ورور بدن أي كابورتي دعاءنا دخلنا نساء إلهينا وكافرشنا يا هدي دعاءنا آخرتي وهلا وطلع الدين يعليسك ديميد إسارا وغلبة الرجال وحن كانوا كمنجليا تكرر رجني ماذا محاكري وحكري يعني مرنك يوحيالهان حق أهين إيه روح مؤمن كاكو هبونين وحصل وان كان بجنجل يا ربي سبحانه وتعالى إن واحد كله آخر سنة الدعاء لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم لا إله إلا الله العظيم الحليم إلى حقله عابدا مجر أن أهين الله عظيم كأهوين الحليم أدلقات كبدن بحث مدان هين مجر آيات قريسا لا إله إلا الله رب العرش العظيم إلى حقله عابدا مجر أن أهين بها أما رب عرش وين إسكاله لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم إلى حقله عابدا مجر أن أهين ربك سماواتك يا ربك عرشك كريمك أهئي وناكسن إسكاله موياني واحد كل آخر نسأل دعاء اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت اللهم رحمتك أرجو إلهي ونحرست هذا أيان رجيني فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين هايقوسي ديني النفطيدة هل البرغسي يعني هدو إلهي كوسي داي النفط هذا ميل درن آيات كلا دعيسا مركا إلهي بدو حد كبر يسا حفظي إنو إلهي كو حفظيو أو أنو نفط هذا كوسي دينين إلا إساقا كاقا أقوم بدن نفط هذا فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين هايقوسي ديني النفط هذا هل البرغسي وأصلح لي شأني كل إنها جاتي أرمها أو دن كل جود لا إله إلا أنت إله حق له عابدانا مجرو أديق مويانا أن دعاء كلاد أخرين يسيد وحوي دعاء آدي قالية والنبي إلهي كل أرتي مجرو الروح مؤمن أو إبقى كبر يد عادة إلا دعاء وحو إبقى كبر وكأقبل سبحان الله صحابتي ويابن وحكود ذلك لما انتود إن أبقى دعاء آدك وعجيبك وقيمها بدل الروح مؤمن كهتو إلهي كبر يبقى أجيبي
markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi waxa weeye ducadaas laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin laa ilaaha ilaa anta ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane subxaanak adiga ayaa xumaan iyo nuqsaan iyo wax kasta oo xumaan ah ka nasahan oo ka dheer oo ka hufan إني كنت من الظالمين أنا وحن كمد أها ربي يو ظالمين تكون نفتو دكو قرط الراضي قرط الراضي الظالمين تأهبان كمد دعاء وحكو دعاء النبي يونس عليه السلام مركي وكتشري حوتك أما كلونك مركو كتشري وسدح مجدي كتشري مجدي بدا مجدي هبينك يا مجدي كلونك إحدي سعلوشي سأو كتشري أي دعاء كنت عايزتي تبدأ بواكن له فنجيناه من الغم مركو الدعاء يري لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين مركو الدعاء كده يري علاشي كلونك أيو ألن اللي فنجيناه من الغم مركز أيان ككوريال وكبد بادن الغمجي يوروركي والبهاركي ولاعي لباتدي وحي أردن يمرقدي هاي ستردن بوان كوريالني ووان كبد بادني بيسوغسي ودوحو ليه وكذلك ننجي المؤمنين سيداسان مؤمنين تنقبد بادننا معناها قفك الدعاء كدعاء مؤمن كأه sida uu nabigeenu ku dhaaranayo uu leeyahay ruux mu'min ah ma jiro haduu ducada wax ku bariyo eebo ka aqbala marka ducada hadaad akhridid warwarka uu ka tagaya hadaad faqiir tahay waa ilaahay ku baridid ilaahay qani buu ka dhigayaa hadaad xanuunsanaysid waa ilaahay ku baridid ilaahay caafimaad buu siinay ducada ugu dambaysa waxa weeye wahla Allah Allah rabbi la ushriku bihi shay'a الله الله إلهي بالله الليسا والله فقيسا سيقر سودي أحبط الله الليسا واحد لذي الله الله ربي إبرباري أنيقو لا أشرك به شيئا أديقا وحبك وقول ما الشريك يلي عبادة هذا iyo ilaahnimada cidnaba wehel uga la madhigayo kaliya ayaan ku caabuday ya salaam ducada maxaa ka wanaagsan ducooyinka hadda akhriid insha Allah taala oo warwar ama dhibaato ama walbahaar wuxuun ay kula kulmaan waxa dareemaysa qalbigaagii iyo laabtaadii xabadkaagii oo weynaaday oo deetana dhibaatadii iyo wixii oo dhan mar kaliya ka baxday insha Allah taala wallahu a'lam wa billahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعاء أما الدعوينك لا أخرنا أيو ورورك والبهارك ولاعة رباطة انتبه دعوينك كأذك إيه سبحانه وتعالى إذنك وإيه وحاصل لنا مكاتل القاضيين ويعني وحيالها عضوك النفساني جاء ورورك له والبهار كله الرباطة له همي كله دعوين كاس إن شاء الله